يلا يلا يا حلوين، يلا نعمل حواوشي في البيت، اضمن من اللي بره بكتير وارخص كمان وطعمه حلو جدا، يمكن احلى من اللي بره كمان. بس ما تنسيش تشتركي في قناتي عشان هخليكي لهلوبه في المطبخ. معايا كيلو من اللحمه، حطيت عليه نص كيلو بصل، فلفل حامي وبارد، والبهارات 7 بهارات، فلفل اسمر، شطه طبعا، وبابريكا. ونخلط كل ده مع بعضه لحد ما تبقى عجينه متماسكه. بعد كده نجيب العيش البلدي بتاعنا نفتحه بالطريقه دي، على حسب بقى الكيلو هياخد معاكي كام رغيف. وبعد كده ناخد كوره كده من اللحمه نحطها في الرغيف ونفردها كويس قوي، ونتاكد ان كل حته في الرغيف فيها لحمه. وفي صاجة الفرن او اي صينيه عندك هنحط العيش بتاعنا وندهن دهنه خفيفه من الزيت من الجنبين، ونحطه في الصاج كده وندخله على ارضيه الفرن. واول ما الوش يتحمر نقلبه الناحيه التانية، وهيطلع معاكي بالف هنا وشفا، محمر وجميل وحلو جدا. عايزاه طري تغطيه شويه، بعد ما يطلع هيبقى طري معاكي. وشايفين مستوي وجميل ازاي، بالف هنا وشفا.